السلام عليكم أصدقائي متابعي قناة فرنسي ماباطاي. فيديو جديد من سلسلة تعلم اللغة الفرنسية من خلال الجمل التي تساعدنا على التحدث والتواصل باللغة الفرنسية بشكل سهل وسريع. إذا نبدأ على بركة الله مع أول جملة. سأبقى هنا باللغة الفرنسية نقول Je vais rester ici. سأبقى هنا. Je vais rester ici. سأبقى هنا باللغة الفرنسية نعبر عنها Je vais rester ici. Je vais rester ici. سأبقى هنا. Je vais rester ici. نعم, on passe à une autre expression. أريد أن أرتاح. كيف يمكننا أن نقول هذا باللغة الفرنسية؟ نريد أن نرتاح. كيف نعبر هذا التعبير باللغة الفرنسية؟ نعم, باللغة الفرنسية نقول Je veux me reposer. أريد أن أرتاح. Je veux me reposer. أريد أن أرتاح. نعم, نمر إلى التعبير الموالي. ذلك قدري. كيف نقول ذلك قدري أو هذا قدري؟ كيف نقول هذا باللغة الفرنسية؟ نعم, باللغة الفرنسية نعبر بقول C'est mon destin. ذلك قدري. C'est mon destin. Voilà, on passe à une autre expression. خذ كما تشاء. نعم, عندما تريد أن تقول لشخص ما خذ كما تشاء باللغة الفرنسية نقول Prenez ce que vous voulez. خذ كما تشاء. Prenez ce que vous voulez. خذ كما تشاء. Prenez ce que vous voulez. Voilà la phrase suivante. Quand puis-je te voir? نعم, ماذا تعني هذه الجملة؟ Quand puis-je te voir? تعني متى يمكنني أن أراك. عندما نريد أن نقول لشخص أو تسأل شخص متى يمكنني أن أراك تقول Quand puis-je te voir? متى يمكنني أن أراك. Quand puis-je te voir? متى يمكنني أن أراك. Voilà la phrase suivante. لا تكن غبيا. نعم, كيف نعبر عن هذا باللغة الفرنسية؟ لا تكن غبيا. هو تعبير شائع في اللغة الفرنسية. لا تكن غبيا. اللغة الفرنسية نقول Ne soyez pas bête. لا تكن غبيا. Ne soyez pas bête. Voilà. التعبير الموالي. بلا شك. كيف نقول هذا باللغة الفرنسية؟ بلا شك. نعم, سهل. Sans doute. بلا شك. بلا شك. بلا شك. نعم, التعبير الموالي. إني مستعجل. نعم, حاول التفكير قليلا. كيف نعبر عن هذا باللغة الفرنسية؟ نعم, في اللغة الفرنسية نقول Je suis pressé.
pressé je suis pressé إني مستعجل je suis pressé je suis pressé إني مستعجل je suis pressé je suis pressé je suis pressé. Voilà la phrase suivante. أين يوجد أين يوجد عندما تريد أن تسأل عن شيء ما أين يوجد أين يوجد كبداية لسؤال أين يوجد أين يوجد باللغة الفرنسية نقول où se trouve où se trouve où se trouve où se trouve أين يوجد où se trouve. نعم نمر إلى التعبير الموالي. أنا لست مستعد أنا لست مستعد أنا لست مستعد. نعم باللغة الفرنسية نقول je ne suis pas encore prêt je ne suis pas encore prêt أنا لست مستعد je ne suis pas encore prêt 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 أنا لست مستعد je ne suis pas encore prêt. Voilà التعبير الموالي. لا أستطيع المجيء لا أستطيع المجيء لا أستطيع المجيء باللغة الفرنسية نقول نعم حاول التفكير قليلا لا أستطيع المجيء je ne peux pas venir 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 لا أستطيع المجيء je ne peux pas venir je ne peux pas venir لا أستطيع المجيء. نعم نمر إلى التعبير الموالي. إنها تناسبك هذا الشيء بمعنى هذا الشيء يناسبك إنها تناسبك. نعم باللغة الفرنسية نقول ça te va bien ça te va bien هذا الشيء يناسبك إنها تناسبك ça te va bien ça te va bien ça te va bien هذا يناسبك ça te va bien ça te va bien إنها تناسبك أو هذا يناسبك ça te va bien ça te va bien ça te va bien. نعم التعبير الموالي. قمت بعمل ممتاز قمت بعمل ممتاز كيف تقول هذا باللغة الفرنسية لقد قمت بعمل ممتاز. نعم حاول التفكير قليلا قمت بعمل ممتاز لقد قمت بعمل ممتاز باللغة الفرنسية نقول tu as fait un excellent travail tu as fait un excellent travail قمت بعمل ممتاز tu as fait un excellent travail tu as fait un excellent travail tu as fait un excellent travail لقد قمت بعمل ممتاز tu as fait un excellent travail tu as fait un excellent travail. نعم نمر إلى التعبير الموالي. أنت تحرز تقدم أنت تحرز تقدما أنت تحرز تقدما. نعم باللغة الفرنسية نقول tu fais vraiment des progrès أنت تحرز تقدما tu fais vraiment des progrès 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 أنت تحرز تقدما tu fais vraiment des progrès tu fais vraiment des progrès. نعم نمر إلى التعبير الموالي. أنا سعيد أن أرى أنك تعمل هكذا أنا سعيد أن أرى أنك تعمل بهذا الشكل. نعم كيف نعبر عن هذا باللغة الفرنسية؟ نعم حاولوا التفكير قليلا. أنا سعيد أن أرى أنك تعمل هكذا. نعم كيف يمكننا أن نقول هذا باللغة الفرنسية؟ أنا سعيد أن أرى أنك تعمل هكذا. Voilà. Je suis ravi de te voir travailler ainsi. Je suis ravi de te voir travailler ainsi.
أنا سعيد أن أرى أنك تعمل هكذا. Je suis ravi de te voir travailler ainsi. Je suis ravi de te voir travailler ainsi. Je suis ravi de te voir travailler ainsi. نعم أصدقائي، بهذه الجملة نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن يكون هذا الدرس مفيد لكم. إذا إلى اللقاء، على أمل أن نلتقي في فيديو جديد يضم مجموعة جديدة من الجمل. إلى اللقاء.